الى الذين هللوا بقدوم داعش. اي. يعني يجوز هم قليلين الهم. فاقول اهل نينوى وهسه شلونكم زينين؟ تفرحون بسؤالي لو يأذيكم؟ ما اطول عليكم، هن وحده اثنين وبعد قد البعد ما اعتب عليكم. صحيح الماي داعش كنتوا عطشانين؟ لو ميهم عبر من جوا رجليكم. عجبكم دينهم، انا ادري عندكم دين، وتشرف روس داعش غنم راعيكم. يا ميراث الصحابة وقبلة الهادين، من البغداد هذا الجاي يهديكم؟ ايش يعلمكم اصول الذبح بالسكين؟ وبمن يا ترى برقاب اهاليكم؟ بايعتوا خلافة دولة القذرين، لحاياهم تنشز وي معانيكم. المسيح اخوانكم بالارض والتكوين، صدق طلعوا غرب مو منكم وبيكم. سمعتوا بالنجاشي وقصته لو ناسين؟ النبي دنك خجل يم عيسى يرضيكم؟ اقلية الشبك فهموني شو مسوي، انسبت نسوانهم بربو عراضيكم، ونع حتى الجبل حال اليزيديين. شنو المشهد يضحك ما يبكيكم؟ غنموا بالغنائم والحلال الزين، من ضلع المشى وعمرو صوانيكم. ولا تخلون شيع، الشيعة مرفوضين، علي هو الخليفة وبلغوا واليكم. علي من تعتنون زيارته مراديا، وإذا ما تعتنون مراد يعطيكم. محوها آثاركم ظلتم متفرجين، هدموها الكنائس يلا شعليكم. أبو تمام شاعر تتبع الغاوين، لو ما من هدم تمثاله يهجيكم. كل هذا وقلت ما تخلى من طيبين، وادور لكم عذر من يمر طاريكم. أباوع قبر يونس هو برمشة عين، أفزع ولا كن الأمر يعنيكم. يونس يعني موصل ميسرة ويمين، هدمتوها الأرض بالشان. يونس يعني موصل، يعني موصل ميسرة ويمين، خسفتوها الأرض بالشان بانيكم. انهجمت نينوى من أجل حور العين، قبر طم الحوار ترتبط بيكم. إلى الذين كانوا مع داعش وهللوا بداعش، والاعتذار لكل الشرفاء. جميل.